صوت ورا صوت اكشن. انت بتعملي ايه؟ بتصور سيلفي. مالك مكشر كده ليه في الصورة؟ ولا انت لسه بتفكر في موضوع العقد؟ لسه. طب وصلت لايه؟ ما وصلتش لحاجه لسه. طب حبيبي، هو انت لسه زعلان مني؟ زعلان. طب عشان خاطري ممكن تفك شوية؟ مش عايزاك تبقى زعلان مني كده. خلاص مش زعلان. بجد مش زعلان؟ بجد مش زعلان، بس على شرط. ايه؟ ما تعمليش اي حاجه تاني في حياتك الا لما ترجعي لي، فاهمه؟ ياه، ده انت جبته لنفسك بقى. ليه ان شاء الله؟ يعني بعد كده لما تقول لي انا عايز مكرونه بالبشاميل وانا مش عارفه اوصل لك، والمكرونه دي انت بتحبها طبعا يا حبيبي، هبقى ما اعملهاش بقى عشان انا مش عارفه اوصل لك. بطلي رخامه يا رخمه. انا رخمه؟ طب انا بهزر معاك على فكره. ماشي، حصل خير.